الله تعالى وبركاته. Bazen şeylere bir
ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فسأل إجابة ديسه تتوقع بشرط أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين الله أكبر. وللمؤمنين ولكن المنافقين الله أكبر. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اثبتوا رفاق الأولياء المساكن لحبيبه ومحبوبه ومرسوكه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي